مواطن ينتقد تقديم الحكومة شامبو كمساعدات لهم وتضررهم بالفيضانات بسبب تضررهم بالفيضانات والسيول، في أمر مضحك مبكي، لأنهم لا يجدون طعاما يأكلونه ولا بيتا يؤويهم. فنشاهد. ما السلف مالتهم هذا شو اسمه؟ هاي العدة، هاي مدعوه، اسمها مدعوه. مدعوه. هي مدعوه، منطقة مدعوه. والبارحه اللي طيناكم انتم البارحة مدعوه. لا طيناكم مساعدة. جابوا لنا هذا شنو شامبو ما ادري شنو شغلات هذا. احنا شو نريد؟ نريد مواد غذائية تجيبوا لنا تمن. هسه اجت بالطريق عدس، عدس تسوي شوربة. اي والله عدس شوربة نطبخ الله كريم. اي والله العظيم هذا نطبخ شوربة الله كريم وهي بتصفى. احنا السرج هذا يبس والتوله شنو؟ هذا كل تلحق علينا ما تلحق علينا، يبست هاي بعد راح. اي عاد لحقونا بالتمن والواحد العدس. اي والله. لا هو هندي. هندي.